حدرجة بدلجة، حرموش غلموش مرهوش منتوش. الله هاي وحياة امك لو اوريكي شغل الحلق حوش بتاعك ده. جرى ايه يا ست شوق؟ مالك واخداني على الحامي كده وفايره على اخر ياختش؟ بتلعبي بيا الكوره من ساعه ما شفتك وانت بتقولي لي كلام ما بيحصلش. اعمل فيكي ايه يا ست شوق؟ الحاجات دي ما تتاخدش قفش كده، ده شغل ارواح. بسم الله الرحمن الرحيم. حلهوش مرهوش منتوش، لازما صبر ونيه صافيه. وانا بقى اللي نيتي بني ان شاء الله. يا وليه حرام عليكي، هو انا حيلتي غير نيه؟ اسم الله عليكي يا حبيبتي، هو في زيك؟ ده انت ست البنات وزنت الستات وتطلعي طلعتي كده. خلاص يبقى ركزي مع ام شويه، راعي ربنا في الحجاب اللي بتعمليهولي، خلي الدنيا تتحرك شويه بدل ما هي واقفه ومحجره كده. يا وليه حرام عليكي، ده انا طلع لي حب الشباب. خلصيني. حطيتي الحجاب في المكان اللي قلتلك عليه؟ لا ما قدرتش احطه في المكان اللي قلتيلي عليه، بس حطيته تحت المخده اللي بينام عليها، بس ما حصلش حاجه ولا بيعبر امي. قوليلي، كنت طاهره؟ ما انا طول عمري طاهره يا وليه. خلاص هتلاقيه جاي لك جاري ومتكعبل في عتبتك. متكعبل ازاي؟ بقولك بيعدي قدام باب الاوضه وكاني هوا، تقولي لي يتكعبل؟ هطلع له في الضلمه يعني ويحطوا له قلب طوب علشان يتكعبل على وشه؟ انت هتجنني. اهدي بس واسمعيني. ما انت اللي بتقولي كلام يفور الدم يا حنتومه. ده اختبار من فوق ولازم تبقى هده وتكني في اوضتك واستني، هتلاقيه جاي لك مخبط على باب اوضتك مقدم لك فروض الولاء والطاعه. وابقي ادعيلي، اوعي تنسي الاسم حنتومه سقسقه عشان الدعوه تجوز. هاتوا الكوز وسيب العجوز، هاتوا الصغير اللي محير. اوعى وحياة امك لو ما حصل الكلام اللي انت بتقوليه ده لا هكون مبلغه عنك بنفسي. عارفه ده انا اللي هسلمك بايديا دول، وساعتها بقى وريني الكوز بتاعك ده هيعمل لك ايه، وفطره بفطره بقى. الله حي. ما تخلي مراتك تسيبها من حدودة حنتومة دي ولية نصابة واكلة بعقلها حلاوة. هي بتفك عن نفسها شوية يا حاجة، انت عارفة انها مقطوعة وملاش حد يطل عليها ولا ياخد حسها غير حنتوم. مالك يا اخويا؟ بقالك مدة كده مش عاجبني. سهلت عليك العافية يا حاجة. لا انا حلو، طمني كويس. اوعى تكون اتقدرت من الكلام اللي قلته قدام النوح. انا مش قصدي اصغرك، لكن عايز اكبر خميس. ما تفرقش يا حاجة، كله محصل بعضه. تبقى انت زعلان من كده؟ او ازعل من ايه؟ الله، ما هي دي الحقيقة يا حاجة. خميس هو المعلم، محدش يقدر ينكر، وهي بانت. يوم ما سابنا بقينا في النازل وانا ما قدرش اسد مكانه. ظاهر ان انا كبرت وما بقتش حامل السوق. ما تقولش كده يا ابو سنة. ما اقولش كده ليه؟ الله، ما هي دي الحقيقة، هننكر؟ اللي ما يشوفش من الغربال يبقى اعمى. وبعدين يعني احنا هناخد زماننا وزمن غيرنا يا حاجة، ده يبقى طمع حتى. ربنا يخلي لنا خميس ويبارك لنا فيه. ويخليك يا اخويا، خليك مع خميس. خميس من غيرك ظهره عريان وصدره مكشوف، اوعى تخلى بيه في يوم من الايام يا ابو سنة. خليك في ظهر خميس علشان نرجع اللي فاتنا ونرجع تاني سياد السوق.